ها حسين، شكو؟ شبيك شردت؟ تعال، والله ما حد يحاكيك ولا راسب، عادي، شد حيلك وتنجح بنهاية السنة. تعال، خالي يريدك. هاي شبيك حيدر؟ شنو تضحك على عقلك؟ قاعد دورت بالمطبخ ولا سكينه، كل الماخذين تقول هادي لهم على طلي. هاي شبيك؟ ما عولت بس لقفت على اخذت تك وتك نسوان وزلم ركضت وراي. النوب امها هاي شبالها امي بعبايتها وتركض وراي، تقول باتمان رب الحلو. وعلي شلون محمد من رجع المكة ركضوا وراي. روح حيدر، نسونا حجي. لك والله ماكو شي، هاي كل احنا قاعدين نسولف ونضحك، هاك شوف. ها حيدر، لا شنو هالبديكم؟ شنو هذا؟ قصب سكر؟ شنو متعاركيكم مي صعايدي صعايدتهم؟ بس قولوا لي ناويين تدقون خيمة على راسي؟ ايش بيك حيدر؟ اذا رجعت على هاي الكمية غير اكل كتل اكثر من عابس. عابس ايش قد انكتل بالطفه، انا اكل كتل اكثر منه. شنو اهلي؟ ايش بيكم؟ شنو الفتيله؟ ترى راسب، ما مسوي شيء غلط.